اديني عملت عبيط وجيت معاك اهو، بس دماغك ما تسرحش لبعيد. خش يا عم الحويط، ما تخافش يا اخويا ما بعضش. انت بتعملي اللي يجي على دماغك يا واد. قلنا ما بعضش. طب ما تسيب الباب مفتوح. طيب يا عم انجرنت شوفني انتوا. حلوه الشقه تمليك. وهو ابويا هيشتري تمليك لبنات برضو؟ ايجار يا اخويا، بيحوش عشان يجيب العصم الفيلا اللي نفسه فيها. امال ايه؟ مش ظابط؟ وانت يا اخويا ما فرحتناش بيك كده وطلعت دكتور امين شرطه اسم الله. تعال نصيب مشيها حسد. تصدق يا واد عزيز اللي حسدوك دول عندهم نظر. يا واد ما تخافش مش هحسدك، ده انا بحسد نفسي ان انت معايا. اوعى يكون ابوكي هرش الخن ده، نروح في ده نلبس اسود احنا الاثنين. ابويا مش حاسس بحد غير عاصم. تعالى. هو انت مؤاخذه يعني بتكرهي ابوكي؟ هو بصراحه ربنا يكره. انا اللي يكشف ستري ويهني امرمطه واطلع عين امه. انما اللي يخلي باله عليا ويدلعني احط جوه عليا من جوه. طب وجوزك؟ ما بحبوش ولا بكرهه. هتقول بتعمل الحبتين دول ليه؟ هقول لك عندي شويه ترلالي. ما تركزش معايا. تعالى بقى. انت عماله تشد فيا ليه من الصبح؟ يا واد عايزه افرغك بقيه الشقه. عايز اروح دوره الميه. طب انا كنت هوديك. تعالى. ايه يا زيزو؟ عايز اروح دوره الميه مش عايز دي. يا عم استنى دي جميله. ايه يا زيزو في ايه؟ دي اوضه النوم عادي يعني. حلوه جميله قوي. فرجيني بقى على المطبخ. مش في انا مطبخ؟ في هفرجك على كله بس مش كده. انت عرب الله. هو في ايه؟ في محشي ورق عنب اسخن لك. ده ايه البجاحه اللي انت فيها دي؟ الكسف شويه خافي، خليني احس انك انثى. خافة من شيء ما. بيت امك زيزو. بس خد بالك انت كده كشفت سري وعرفت الخن. انا لا كشفت ولا كنت عايزه اتنايل على عيني اعرف اي حاجه. انت اللي جبتيني هنا يا عم. وما ناديش عليك وتعمل لي فيها اهبل ومش واخد بالك. اسمعي بقى يا بنت الناس، انا لو وعدتك بحاجه ولا خليت بيكي ولا عملت حاجه معاكي من اصله. يا سيدي انا اللي جريت وراك، انا اللي دحلبتك. يا دي النيل عليا، انا باين احبه زي لبنى ولا ايه؟ اوه ما تشيلي بقى موضوع لبنى ده من دماغك. لبنى دي زي اختي، وبعدين ابوها راجل طيب. يا واد الكلام ده ما بيقضش معايا. انت هتضحك عليا اما اقول لك بتحبها؟ يبقى بتحبها وبتموت فيها كمان. يا واد خلينا صراحه مع بعض، ده احنا الجوز غلابه. خلينا نبقى مفضفضين كده ونحكي. ها قلت ماشي. ايه ماشي، بس وعديني بقى ان الربع الضارب اللي في نافوخك ده ما يهبش عليا عشان الصحوبيه تحافظ عليها. مش هيهب. تعالى مش لما ابص بره الاول.